الدوله عند الحاجه. فكيفاش نعملوا؟ شوف آلية بالضبط. مثلا في دبي مع الازمه الماليه اعطاهم تمويلات حسب سياقهم. ممكن نعمل ديبو ريسيبروك، انا خلي عندك انا اموال اكثر اذا عندي زايده اكثر من ديبو معناها لا اكثر من ليزيرف اوبليغاتوار، ونخلي عندي مره اخرى عند الحاجه. ثامنا هذه على خير تجاوز المنهج التبريري لمواجهه الموضوع بالموضوعيه المطلوبه. احنا قاعدين يعني الموضوع اللي قلته من الاول حتى لاخره قاعدين نبرر ونقول والله النص يسمح وعندنا المضاربه واحنا ما احترمنا القانون. هذا لما كنا في وضع تبريري خاطر باش يتواجد، هذا ما عادش عنده مبرر. اليوم كلمنا الوزير قلنا له نحتاج الى قانون ويكون صريح ويسمى بنوك اسلاميه وبنوك مشاركه، وبالتالي يعني فائده الموضوع هذا ربما قبل الثوره كان ثوره وبعد الثوره تبقى فيه شويه ثروه، يعني صح التعبير. بارك الله فيكم يعطيكم الصحه. كنت اقترح شويه مع مدام العملي في موضوع الوديعه الاستثماريه والوديعه تحت الطلب. الفرق واضح انه وديعه تحت الطلب ما طلبتش من البنك باش يستثمرها، وبالتالي اذا كان استثمرها هكذا على سيريس كبيري هو يتحمل مسؤوليته، حتى هي مطلوبه وديعه فقط. اذا كان وديعه استثماريه قلت له استثمرها، اذا كان ثم خساره نحسها خاطر طلبت منه نستثمرها، وهذا ريسك نقول الغرم بالغرم، انت حاب تربح ما تخسرش، فهذه حاجه. الا اذا كان البنك قصر. باقي الموضوع اللي طرحته المدام قبل قالت البنك المركزي مش بتجاوب مع هالنوع من العمليات. الشق الاول انه مفروض في الديبو بارتيسيباتيف او الوديعه الاستثماريه البنك المركزي ما يطلبش فيها ريزيرف اوبليغاتوار، خاطر هذه اصحابها طلبوا منا نستثمرها وقبلوا خساره. علاش نعمل ريزيرف اوبليغاتوار؟ ريزيرف اوبليغاتوار نعملها وقت اللي ما نعرفش في كل لحظه يجي يحب ياخذ فلوسه. لا هذه استثمرني قال لي استثمرها وخسر فيها. دونك البنوك المركزيه مش متجاوبين معناها كما يقولوا تو شانجمون دو ناتور انترين ان شانجمون دو ريجيم، يعني هذه اختلاف في الطبيعه ومش ما فيش اختلاف في النظام. يعني الطبيعه مختلفه واعطاهم نظام الديبو افيو واضحه مش واضحه. عشان اذا كان مش واضحه ربما هل واضح الفرق بين الوديعه الاستثماريه والوديعه تحت الطلب والاثار المترتب على الفرق؟ هل واضح ولا في العموم؟ اذا كان سكتين معناه مش واضح. يبدو ممكن لو تستعملوا بالفرنساويه ممكن يفهموها. ايوه في بالي هكا كل مره مش مصطلحات التقنيه ممكن نفهمينها بالفرنساويه. مش مشكل. احنا nous avons deux catégories de comptes. Nous avons le compte du dépôt à vue, donc يعني à la disposition du déposant à tout moment, d'où alors l'existence des réserves obligatoires, puisque peut à tout moment récupérer ses fonds. Nous avons ce qu'on appelle le compte de dépôt participatif, c'est-à-dire le client a accepté de manière claire et précise à ce que la banque investisse les sommes là, quitte à ce que le résultat serait négatif. Ou il accepte. Bon. Dans le premier cas, les dépôts à vue, on accepte que la banque centrale oblige les banques à avoir des dépôts à côté, ce qu'on appelle les ratios obligatoires, ou bien les réserves obligatoires. C'est-à-dire de garder des sommes pour faire face à des dépôts, à des retraits urgents. Alors qu'en matière de compte participatif, du moment qu'on sait pertinemment que le client ne peut pas retirer ces fonds-là, et même il a accepté d'être négatif, bien à la limite de perdre sa mise, si j'ose dire, puisque le régime du dépôt participatif est un régime similaire à celui des actionnaires. Voilà, بالضبط. يعني بالمناسبة هذا النظام قريب من نظام les actionnaires. خاطر ياخذ ريسك. ولهذا dans un article que j'ai publié dans une revue بالعربية, je propose à ce que les titulaires du compte participatif aient une assemblée spéciale pour eux, à l'image des obligataires. وعندكم تاع اللي يقراوا في الجوريست وكذا يعرفوا les obligataires عندهم assemblée تاعهم, يسموها l'assemblée spéciale. Alors que les obligataires هم sont des créanciers وبالرغم من ذلك محميين بالقانون. وهالنوع من الديبوزون هذا بارتيسيباتيف اللي عنده حاط فلوسه في البنك وقال يا بنك استثمروا اموالي بما تروه مناسبا وبما تشوفوا كذا، في اخر العام كي يخسر
عباره كانه اصبح مساهم في راس المال تاع البنك او عنده ريسك تاع المساهم، ولكن مش محمي. تقول كيفاش نحميوه؟ يدخل في الاداره، لا يدخل في الاداره وقتها خالفنا المضاربه. احنا المضاربه مو عندنا واحد يدير المال وواحد يعطي المال. هذيك سكون ابل البرانسيب دو لا نون ايميكسيون الموجوده في الكومونديت سامبل. وبالمناسبه ثم باراليل بين لا كومونديت سامبل وبين المضاربه باراليل. انا عندي دراسه منشوره بالعربيه الفرق بين دراسه مقارنه بين شركه هذه يعني الكومونديت وبين المضاربه. شركه المضاربه لا هو الفرق يخفى المال، معنى هذا عنده مال وهذا عنده مال، هذا يدير وهذا يعطي المال، وعندنا البرانسيب نون ايميكسيون، لكن في الاثار الاخرى تختلف. يعني نفس التسميه تسمى قريبه، التسميه نردبان يعني توصيل بسيطه يسموها بالعربيه، شركه توصيل بسيطه. توصيل بسيطه والمضاربه يشتركوا في انه فيها دو كاتيجوري داسوسيي، ان كومونديتي ان كومونديتير. Et avec une séparation étanche entre celui qui exerce et celui qui apporte les fonds. ولكن الحد يخفى المال. يعني فيها مسائل اخرى مختلفه. طيب يعني عباره نحب نقول dans le dépôt participatif qui prend des risques, normalement la Banque centrale n'a pas à obliger les banques islamiques à avoir ce qu'on appelle les réserves obligatoires, puisque les clients ont accepté à ce que ces fonds-là subissent une perte éventuellement. Mais encore faut-il que la banque soit diligente. هذا قلنا التقصير والتعدي. La banque doit être diligente. C'est-à-dire la banque doit agir non seulement en beau-père de famille, mais en tant que professionnel. En bon-père de famille ما فيش. هذا يعني bon-père de famille, c'est le mandataire. La banque est mandataire mais en même temps professionnel. عندنا هذه فرانكوسي موجوده معناها nous avons cette catégorie de personnes qui s'appellent les professionnels, qui sont les avocats, qui sont les médecins, qui sont les banques, les compagnies d'assurance, dont la petite faute est supposée être grossière, si j'ose dire. C'est ce qu'on appelle يعني الخطأ الجسيم أو الخطأ اليسير يعتبر خطأ جسيم بالنسبة للنوع من اللي يسمى يعني المهنيين دي بروفيسيونيل. طيب تفضلوا إذا كان في أسئلة خلينا نتوسع فيها. أنا خذيت هذا باش نحل إذا كان ممكن ناخذ أسئلة ونتوسع فيها مش مشكلة. طيب نزلنا في الكونت بارتيسيباتيف. تفضل. السؤال المطروح الخسارة اللي تحملها الحريم تتعدى كذلك رأس المال أم ممكن تكون خسارة بتاعتها فقط بالربح؟ لأن مثلا في بنك البركة يقدم الحريم يقدم له عروض المعاملات، من بين عروض المعاملات يعطيه عرض الحسابات هذه الحسابات الاستثمارية، يقول له نسبة الربح ممكن حدها في الخزانة بحسب المداخيل، ولكن ما هو مضمون والرأس مالك ما مسؤولش. لا هو الحقيقة نسلوا البال من إذا كان السلعة هذه موجودة أو كيفاش. أولا البنك ما يتعايش برأس المال، لا يتعايش برأس المال، إحنا خرجنا من النظام. ما يتعايش برأس المال. لا الربح ولا رأس المال مش مضمون. لكن الإنسان ما يهوش الأمر أنه الناس حاطين فلوسهم الكل يعني يعيشوا في هاجس أنه والله في كل لحظة ياخذوا فلوس. ما تنساش تتعامل مع بنكة. والبنكة عندها يعني on met pas tous les œufs dans un même panier. معناها شيء في الصناعة وشيء في الزراعة وشيء في التجارة الدولية وكذا، وبالتالي الخسارة ما تكونش خسارة جافة. البنك ما يخسرش، ممكن يخسر. وبلس البنوك الإسلامية بالذات ما تخسرش. خاطر عندها ديزاكتيف تونجيبل. البنك الإسلامي خسارته ما تقعش، حتى كان خسارة يقع تردي في الربح أو ثم أصول ما وقعش تسييرها. ديزاكتيف. لكن البنوك الإسلامية ما تعملش بعطاك معناها أموال 2020 يراهن على اليورو وشاري بالفيوتشرز ولا بالديريفي وأنه مثلا معناها يضارب على الدولار 2025. هذا كل ما يخدمش به، يخدم دائما مع عمليه تنجيبل، يا مرابحه فيها سلعه يا ايجاره هاي معناها دبوات موجوده، هاي دار ساكن فيها. دونك الخساره ما تكونش بالطريقه اللي نتصوروها. زي ماشي الانسان احنا الخساره موجوده شرعيا موجوده وثابته ولازمها توجد في النص، لكن عمليا مش موجوده. علاش انا بوكو جو فونس اون بورتو فيرت؟ علاش نخلع باب مفتوحا؟ خاطر بالطريقه هذه كانه والله ممكن تخسر فلوسك في كل لحظه. ما راعنا وانك ولا بنك خسر ولا مودع خسر فلوسه. بنك التقوى اللي صار في البهاماس كذا وقتها متهم على اساس انه على العراق والحرب وكذا وثم الامريكان وراء مش عارف كذا، هذاك البنك اللي وقعت فيه خساره معروفه، لكن حتى بنك اسلامي ما خسر.
ما يخسرش. خاطر نظريا اولا مراقبه البنك المركزي ثم طبيعته، يعني الحصانه حصانه داخليه، حصانه داخليه، حصانه يعني سي اون immunité دو برودوي، مش immunité مش immunité دو يعني دو ديريكسيون ولا immunité دو غوفرنانس دو ترما شكل. مش حاجه هو الغوفرنانس موجوده، مش معناها اذا البنك ما نجحش معناها الناس يسيروا فيها قمه الابداع، لا هي طبيعه منتجاتها، معناها البركه في منتجاتها، ان ما تعملش بالقمار وما تعملش بالعمليات المستقبليات وكذا، كل شيء تنجيبل، معناها كل شيء وراه اصول. اقتصاد حقيقي. اقتصاد حقيقي بالضبط، زي الايكونوميا ريال. بون الايكونوميا ريال يقع فيها ريغريسيون، لكن البنك عندها خدمات على كارت دو كريدي وفيها عمولات تاخذ عليها، عندك التحويلات الدوليه تاخذ عليها كذا، هذيك كلها بالضبط. يعني مثلا تاخذ تحويل دولي عليها 8 دينارات على العمليه و6 دينارات كذا، هذا كل دخل بلوس لي بارتيسيباسيون البنوك المساهمين في راس المال. ولهذا الخساره نظريا موجوده، راس المال والربح. ما يجيش البنك يقول لك ضمن لك راس المال والخساره كان في الربح فقط نظريا، لكن تعمل مع بنك باش الانسان يخافش. يعني تو الانسان يعني فلوسه في بنك اسلامي كذا امن عليها، باش يقول ربحك مضمون وقت نخالف الشريعه باش تخسر فلوسك نخوفك. يعني حل وسط، انك الربح مش مضمون وراس المال ممكن تخسره، لكن عمليا ما يقعش. باش يكون واضح، يعني ما في السر مثلا. خاطر باش نقول مثلا اموالك مضمونه، اموالك مضمونه خالف الشريعه ولو مضمونه بالفعل. معناها نحب نقول لك حتى لو كان خلال شيف داجونس كذا ما تحمس يقول اموالك مضمونه واحنا ما حصلناش كذا صحيح. وعاده حتى على الارباح بعض البنوك يقولوا مثلا احنا اعطينا 5%، يقول والله انا قابلت واحد في الاجونس قال لي احنا نعطوا 5%، ما قالكش نعطوا، قال لك اعطينا. شفت المصطلحات اي بالضبط، اعتمد على مرجع. لا حتى نقل المعلومه يقول لك انا نقل معلومه غير دقيقه، خاطر هذه منتجات جديده على الناس الكل وانتم معذورين. يقول مشيت انا للشيف داجونس قال لي يا سيدي احنا الديبو بارتيسيباتيف نعطوا 6%. يكون شيخ او متعلم قال يقول لي انا بصراحه استغربت قال لي اعطيهم 6%، شو الفرق بينها وبين الربوي؟ هو حاب يقول السنه الماضيه السنه العام اللي فاتت اعطينا 6% وبالتالي في العموم تكون في المعدل هذا، ولكن صحيح لا شبهه فيه. يعني نحن مطالبين بالدقه. احنا كنا نتكلم على علم الفروق، انا ما ننساش الكتاب هذا. يعني المتعه اللي فيه انه نيونس احنا اون دوا جونغلي افيك، مش نعرفوا اون دوا جونغلي افيك. خاطر علم احنا حتى في عباداتنا الفرق بين الوقف وبين الوصيه، وهذه واحده ما بعد الموت والاخرى ما قبل الموت وكذا، يتفقوا في الثلث. هذه كلها علم يعني، ولكن اللي بدات نيونس على هذه. ونيونس هذا مش معناها طرق التواء او تحيل كذا، سي تول سيونس ونحن اولى بها من غيرنا. تفضل. بدي حبيت اسال على اعاده هيكله بنك تقليدي الى بنك اسلامي. تبدو المساله صعبه، شنو لا هو صعبه. اذا انا اسهل لك، انا مش هعطيك المعيار، في معيار خرج نورم كامله تقول كيفاش تعمل. يعني لكن نجاوبك يعني. اولا هذا يسموه لا كونفرسيون، يعني هو حتى بعض مرات هم كونفرجن من الجهه الانجليزيه. الفرنساويه حساس شويه باعتبار لا كونفرسيون يدل على انه كاين يصير كونفرتي وكذا. الفرنساويين يقولوا له باساج دو وكذا، الفرنساويين حساسين شويه على الكونفرسيون على بالنسبه للانجليزيه. يصير كونفرتي بالضبط، يعني تحول من دين الى دين اخر. المهم كان سيت اون كونفرسيون بالفعل. المساله انه هذه شو هي معناها السيتواسيون تاعها؟ تدرس البنك، في حاجات تبقى، في حاجات تتغير، بيرسونيل لازم تاهلوا، ما كانش لجنه شرعيه قبلتوا في لجنه شرعيه. عندك العمليات اللي هي تمت وانتهت تعالجها، والعمليات القائمه يعني عباره عمليه تمت وانطلقت قبل الكونفرسيون وجات وتوصلت بعد، دونك يتعالجها كما قلنا قبل. تولي تقنع الكليون انك تحول العمليات اكثر من يمكن للعمليات الاسلاميه، تجتهد. اذا كان ما وصلتش على غالب لو كونترا في فوا باعتبار عندك عقود، فو كونتينيي ولكن يعني على مضض باعتبار الاصل هو غير هذا. ممكن تقنع تعمل عام قبل فوسوندي السوق، فوسوندي لا كليونتيل. انا وصلت لبعض حلول انه اذا كان عطاوه كريدي قبل كريدي وشرى به ماتريال وجاو لقاو الماتريال موجود كما هو، قلت طيب نعتبروه ربما دو مانيير ريتروأكتيف انه فينونسمون دو معناها دو موبل، ولكن فيها شروط. هل هي نفسها؟ هل هي تقييمها وكذا؟ في حديث يعني. اذا كان اعطيناها اموال ربما يعني تولي مصيبه في راس المال، قلت طيب المبلغ اللي اعطيناه لك
تدخل به مشارك في شركه، معناها فيها دو لانجينيوري فينونسيير، معناها بور كو يعني لا كونفرسيون سوا ريوسي، لكن فيها عقود يعني ممكن تمتد الى ما بعد، هذه تتعالج وبالتالي تلقى روحك في بنك تحول، ولكن في نفس الوقت عندك عمليات فيها مشكله، خاطر كما قلت قبل لا كونفرسيون ني با اوبوزابل ا توس، ماهيش عندها اون فورس اغار الناس، معلش معناها كما يقولوا تفرض على الكافه. لكن بالنسبه للانجينيرا فينانسيير ترتب عليها انجينيرا جيريديك. فيه مونتاج وي فينانسيير. هي وقعت لنا في الكويت بنك كبير هو تحول اخيرا البنك الكويت الدولي كان تو البنك الدولي كان قبل، وحتى عندهم بنك الشرق الاوسط وكذا ولا عنده بنك اخر ثاني، وعندك بنك الشارقه كان قبل البنك الوطني، مصر الامارات الاسلامي كان عنده اسم اخر وكذا وتغير. يعني فيها سوري علم كامل، فيها دراسه قبل معناها دراسه السوق، دونك تشوف الكليونتيل اللي موجوده، وعلاش البنك يعني حاب يتحول ثم حاجتين، يا اما يحب يجاري السوق، يا اما عنده الكليونات من داخل بدات تهتز شويه، معناها مطالب ملحه من داخل قاعدين ننصحوا يحرقوا او يحرقوا فيه او يهددوا فيه بطريقه او باخرى، والصعوبات كثرت.